لويزا تعطلات، ما عرفت مالها. ما نعرف ليها ابراهيم، كما تبقى تجبد لي ديك ميساء، تعطل ولا تجلس، انا مالي فيها، اوف ما كنحملهاش. وبنتي ليا اميره بحال قلبك كحل. واش شي ميساء راه واخا دارت الفلوس، راه واخا هكاك راه دريويشه ونيه وبوهاليه، راه واخا دارت الفلوس كتبان باقا بوهاليه وباقا دريويشه، واخا تبان لك شاده معاك السم وشاده معاك الضد، اما هي من الداخل من القلب ديالها راه ظريفة وقلبها ابيض، والله كتبغي لك الخير، واخا تشوفيها دايرة بحال هكاك. راه انا اللي عارف ميساء مزيان وراه بنت حومتي. ايوا انا مالي فيها ابراهيم، تكون انت كتعرفها مزيان ولا ما كتعرفهاش، انا كاع ما كيهمني، شغلكم هذاك. المهم انا قلت لك ميساء ما كنحملهاش، ما تبقاش تجبدها ليا، ما كنحملهاش، ما كتدخلش ليا لخاطري، ما كتسرطش ليا، ما تبقاش تجبد ليا ديك ميساء. وقلبك كحل بزاف اميره، ما تسحبش ليا قلبك كحل حتى لهاد الدرجة، وعلى هاد الحساب هذا وانت اللي معياقه ماشي ميساء. ابراهيم غادي تدور قدامك، ما تبقاش تقلل عليا الادب ولا غادي نقولها الاستاذة. يلا دور قدامك. شتي اميره، كنت شحال هادي واخد عليك نظره بشكل، ودابا زدت خديت عليك نظره اخرى، ما تسحبش انت دايرة هكا، والله الا قلت لك كتقولها بزاف. صافي انا هضرت بلا ما تقوليها. السلام عليكم. رجعي رجعي انت يا جيلينا، رجعي. علاش انت تعطلتي هادشي كامل؟ واش عرفتي شحال الساعة دابا؟ عافاك استاذه، سمحي لي استاذه، وراه استاذه الساعة ما فيقتنيش، وامي حتى هي كاع ما فيقتني، داكشي علاش استاذه جيت معطلة. قسما بالله وتعاودي تعطلي هاد المرة تا غادي نعلق يماك في الباب، وسيري تجلسي دوزتك هاد المرة هادي، يلا سيري تجلسي. سمحي لي استاذه، سمحي لي، والله ما نبقى نجي معطلة. ماما هاد التلميذة هادي اللي عندك بنتي لي مدسرها عليك بزاف ماما، واش هما داخلين مع 8 وهي جاية لك حتى 8:30، تعطلات نص ساعة. لا المرة الجاية تعاود تعطي يماها غادي نعلقها في الباب، وهاني دوزت ليما هاد المرة، والمرة الجاية راه ما غندوزهاش لها. ماما ما تبقايش تدسري عليك التلاميذ بزاف، دابا هي تعطلت خاصها تعطيها قتله ديال العصا باش المرة الجاية ما تعاودش تعطل، اما دابا هي ملي درتي لها بحال هكا المرة الجاية تعاود تعطل، ومرة اخرى تعاود تعطل اكثر من اللي تعطلت لي قبل. ايوا مامي شنو هادشي هذا اللي تعطل العصا، اللي ما حافظش دروسو العصا، اللي فيه البسالات العصا، اللي دار شي حاجة العصا، ما كاينه ماما غير العصا العصا العصا، تيتقادو معاك يشدو معاك طريق وحده. لا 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 ما تخافيش، داكشي اللي غادي ندير غادي نستعمل مع يماهم العصا. التلاميذ باسلين باسلين، لا دسرتيهم عليك كيركبوا لك فوق ظهرك بسالات. ابراهيم ابراهيم شكون هي ديك البنت ابراهيم اللي جالسة حدا الاستاذة؟ شكون هي؟ وهذيك ميساء راه بنت الاستاذة، ما كتشوفيهاش كتشبه عليها. ايه هذيك بنت الاستاذة، استاذه استاذه، واش هذيك بنتك يا استاذه؟ هذه بنتي. ايه عرفتي استاذه بنتك، عرفتي استاذه بنتك، حيت كتشبه ليك ومتشرفين اختي متشرفين. شنو سميتك؟ ميساء جبدي داك النص اللي عطاتكم تراجعوا البارح، جبدي وراجعي دابا مزيان، وقابلي شغالاتكم ما تبقايش دوي بزاف. يلا هنينا. واخا استاذه واخا. ميساء ميساء بنت الاستاذة قمحاتها. ويلي يا ابراهيم قمعتني، وشو هي كي دايرة حاسه براسها ومتكبره وتسحب راسها مع شنو كنت لحكك، شو هي وجهها كي داير، وجهها داير كي الجن، يا ربي تسمح ليا. اشنو قلتي؟ اشنو قلتي عاودي؟ اشنو قلتي؟ سمعتك بحال كتهضري عليا وبحال كتعايريني. ها هو اللي غيتعاير، اش بيني وبينك اختي باش نعايرك؟ لا لا اختي ما عايرتكش، ها هو ابراهيم سولي هو يقول لك. قول لي يا خويا شنو كانت كتقول لك؟ واش غنقول لك اختي، انا ما عنديش مع الكذوب وما عنديش مع النفاق، عندي نيشان نيشان، عندي كود كود. وقالت لي واش بنت الاستاذة وراه فيها العياقه وفيها الشيكي وحاسه براسها ومتكبره ووجهها داير كي الجن، هادشي اللي قالت لي. راه ما زيدش انا عليا داكشي ديال خبي خبي ضرك ضرك، عندي قول قول. لا عندك اختي كتكذب معايا اختك، حاجة ماشي معايا، علاش كتكذب ابراهيم؟ علاش كتكذب؟ ما كذبتش قلتها الحق. ماما قلت لك ماما التلميذة هادي مدسرها عليك بزاف ماما، سمعتيها شنو قالت لي؟ سمعتيها اش قالت؟ قالت لك وجهها على داير كي الجن، يا عاد نوضي ماما دابا تضربيها انت ولا غادا نوض انا نضربها. عساك اختي عساك اختي، راه كيكذب عليك ابراهيم، راه ابراهيم واحد كذاب وواحد منافق وواحد مجرم ما منوش، ما تسيقيش. لا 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 انا غادا نضرب يما، انا اللي غادي نضربها. انت جالسة انت ما تقيسيهاش، انا اللي غنضربها باش نعلم يما هاد قلة الادب وهاد الهضور هذا اللي فيها. عافاك يا استاذ، عافاك، راه كيكذب يا استاذ ابراهيم، راه كيكذب. ما تضربينيش يا استاذ، عافاك ما تضربينيش، راه كذاب ابراهيم. واخا لالا ما غنضربكش، ولكن عرفتي شنو هي عقوبتك؟ غتنوضي دابا قدام السبوره، غتشوفي في الحيط وديري يدك فوق راسك وغادي تهزي رجليك ما تهبطيهاش. تنقول لك انا سيري تجلسي، عاد غادي تمشي تجلسي. يلا نوضي. واخا استاذ، هي الاولى. ماما هادي ما عقوبة ما والو. عافاك ماما، ضربيها ضربيها. انا ما عرفتش ما والو. واقفة هزي يديها ورجليها، شنو هي هادي؟ واش انا قالت عليا وجهي داير كيشري؟ ماما ما تضربيهاش، وضربيها ماما، ضربيها. وسمعي سمعي يا بنتي نهيله، هاد العقوبة اللي عطيتها انا راه كثار من العصا، راه غادا تعيا ورجليها يبداو يضروها ويديها يبداو يضروها. ايوا خليها خليها واقفة تما، هاي دابا شوية تبان لك عياتها بنتي نهيله. صافي غير سكتي. الصراحة بقات فيا واخا ما كنحملهاش. ايوا قول لي يا ابراهيم، دابا شكون اللي قلبك حل، انا ولا انت؟ ها هي ميساء بنت حومتك، علاش فضحتيها مع بنت المعلمة وناضت عاقباتها؟ محشوماش عليك؟ لا بالعكس، انا قلبي بيض، انا راه عندها مع الصراحة، انا راه صريم انايا. وسولاتني هي شنو بغيتيني نكذب؟ نكذب يعذبني سيدي ربي، يعذبني الله، والله ما نقول الصراحة. وبغيت استاذ تقول لي حلف، شنو نحلف ليها على الكذوب؟ لا ما نحلفش انا على الكذوب، لا ما نقول نيشان الصراحة. ابراهيم مشي انت 0 0 0. باز ليك ابراهيم، باز ليك. هادشي هذا اللي درتي لميساء حرام عليك ابراهيم، والله حتى حرام عليك، ما صدقتيش. ناري بصح حشومه عليا، حرام عليا، ما كانش خاصني ندير ميساء هكا وهي بنت حومتي، والله حرام عليا. ندمت ندمت ندمت. ويلا دابا الا مشات هي قالت لخوها احمد ويجي انا يسلخني. لا لا حشومه. استاذه صافي استاذه سمحي لميساء، هادي اخر مرة ما غاديش تعاود. دخل انت سوق راسك ولا عاد نوض انت ليماك توقف حداها. يلا هنينا ولا عمو نعطي ليماك راسها. سلام. هو سمحي لي يا استاذه، سمحي لي، كنت باغا ندخلها بخيط بيض، سمحي لي يا استاذه. ادخل سوق راسك، ما تدخل لا بخيط بيض لا بخيط كحل. ها تنقول لك تبع قرايتك وديها في سوق راسك، ديها في سوق راسك. انت هو اللي داير هادشي هذا كامل، هي الحسرة في البركات، انت اللي نوضتي هاد الصداع هذا كامل. يلا دابا شوية غادا نوضك تعرض النص، نشوفك واش حافظ ولا ما حافظوش. لا ما لقيتكش حافظو غادا نقتل يماك بالعصا. لا حافظو يا استاذه حافظو. ايوا انا نشوف، انا نشوف ليماك. ميساء يلا سيري جلسي في بلاصتك، باقي يماك تدخلي في الفضول وتدخلي في الشبوقات اللي كاع ما كيهموك، غادا نعلق يماك في الباب. يلا سيري تجلسي في بلاصتك دغيا. شكرا يا استاذه، شكرا شكرا يا استاذه، الله يحفظك يا استاذه، الله يخلي لك وليداتك، الله يخلي لك استاذه ما عز عليك، شكرا. الحمد لله هي غادا تجلس في بلاصتها. ميساء يلا شدي النص اللي عطيتكم وقرايه ليا. واخا استاذه واخا. ضرورات ولا حقوق؟ هناك سؤال مشروع ومطروح في الساحة الإسلامية، أين يلتمس المسلم المعاصر ذلك السياج الفكري الذي يستطيع بإقامة فمن الطبيعي والبديهي. حسن جدا ميساء. ابراهيم قرا النص. إن نا نجد الإسلام قد بلغ في الإيمان بالإنسان وفي تقديس. هذه هي اللي يماك حافظ. انا نقيد يماك هنايا تنتفاهم معاك. ماما قلت لك ماما عندك التلميذة هادي بس بزاف وضاصرة بزاف، عيبات يا ماما، عيبات يا ماما، ما كتحشمش يا ماما، كاع ما كتفرق. اويلي على عيباتك، اويلي اويلي يا ميساء، واش تسطيتي؟ لا أستاذة لا، غير كتخدم بنتك يا أستاذة، كاع ما عيبتها، راه حكني نيفي نيفي هرني يا أستاذة، ولا ندير بحال هكا، دير بحال هكا يا أستاذة باش نيفي ما يبقاش يحكني، راه بنتك غير كتكذب، كاع ما عيبتها. ما بغيتيش مامي تضربيها، ما بغيتيش مامي تضربيها، انا ماما اللي غادي نضربها باش نعلم يما تقطر عليا انايا وتعيبني وتعايرني. انا اللي يماك اللي غادي نضربك باش نعلمك المرة الجاية تبقاي تصري عليا وتصري على ماما. اري. اري يديك، اري يديك. لا عافاك اختي، عافاك اختي، ما تضربينيش اختي، ما تضربينيش، غير شوية انت، غير شويه. يلا اري يدك الاخرى، يلا اري يديك. عافاك اختي، غير شوية اختي، غير شويه. يلا اري يد الاخرى، اري يد الاخرى. لا ما غاديش، هذاك يديا قصحتيني، واصلا ما عندكش الحق تضربيني، ما عندكش الحق تضربيني. استاذة غادا تضربني، تجيبيني استاذة بنتك اللي قادة باش تضربني وتحقر علينا. انا غادي نمشي نجيب لكم امي، انا نمشي نجيب لكم امي. تضربني انا يا بنتك، انا انت استاذة غادا تضربيني، ماشي هي، هي ما عندهاش الحق تضربني. استاذة وبنتك، استاذة حقارة، بنتك حقارة، جايبة لنا بنتك هنايا باش تكرفس علينا، وانا غادي نجيب لكم امي هي تتفاهم معاكم. مزيان، سيري جيبي ماماك، سيري جيبي ماماك باش نتعب هادشي اللي كتدير عندنا في القسم، باش تربيك مزيان وتأدبك مزيان. ولا ما بغاتش هي تربيك، اجي عندي انا غادا نربيك مزيان. سمعوني كاع اللي هنايا في القسم، اللي ما احترمش ماما واللي ما كيسمعش الهضرة ديالها، انا غادا نربيه وغادا نضرب يماه بهاد العصا هادي. نهيلة، عرفتي يا نهيلة اش درتي؟ درتي مشكل كبير بزاف. راه ما عندكش الحق تضربي التلاميذ عندي في القسم، ما عندكش الحق، وانا براسي ما عنديش الحق نضربهم. بقيتي غير انت تضربيهم. واش تسطيتي ولا مالك؟ واش بغيتي تخرجي عليا؟